أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام. يقول العلماء: ركعة في رمضان ب1000 ركعة، وتسبيحة في رمضان ب1000 تسبيحة، وسجدة في رمضان ب1000 سجدة، وصدقة في رمضان ب1000 صدقة. رمضان يكفيه شرفا أنه أنزل فيه القرآن، ويكفيه شرفا أنه ركن من أركان الإسلام، ويكفيه شرفا أن فيه ليلة القدر، وليلة القدر خير من 1000 شهر، وأفضل الشهور عند الله هو رمضان. وربك